نتمنى في حوس ودوس منين وقعوا لفتان ولا وعواج الفقوس كذا حناض الدخان. يقول نحلف بالله إذا راد الله لنجيبه مفلوت، نرتب في غناية بالملة شيعته بالصوت، متراصد ما فيهش فلة مسمارة مضبوط، وريت كيف الدخان الجل الخيل منين تفوت. الحاج فرصة لا تعرف كلا لا ركاب ولا صوت، مدهمها للنار بغلة بلا خايف من الموت، مجاهد في خرجين المل بسيف سيدي العدنان، مسلم على محمد صلى ما يتراس عريان. يقول جايب عالطرشون قصيدة بالتوريدة مسمي مولاها، رامي سرجة فوق عديدة زي جريدة خبرني اللي راها، شحبت تحت اللبد ضميدة بكثر اللي هيدا، شبعها ورواها ودهمها للنار صهيدة، لا ما يكير ده ماتت ما تحذاها، صدق دمه والروح شهيدة، وفي عمر العدان تقول برني هاي فعل صيدة يا سامع لو كان. يقول المنية ركبة على الزعالة زي غزالة تقمر في الأشراف، ومولاها رافع شنقالة زين أفعاله كان باص وعراف، مدهمها للنار قبالة منين تكالة، نصب زي المخطاف الدر والكابر به هبالة، جاي تغالى فكمامة صناف، مقرون وغدري والبالة طبلعدة طبان، مسمي عالي شنقالة يقولوا الشيخ فلان. يقولوا غناية بالمجهود خسارة شغل بصارة كما يمين البكوش، بكوش ما ينطقش لكن يضبط. يقولوا غناية بالمجهود خسارة شغل بصارة كما يمين البكوش، وماضى من الناس المحتارة على الكبارة اللي غنيت تشوش، وماضى من الناس الخوارة في مشوارة قصر وما وصلوش، ترى هشبح جدك ووقاره وين دياره منين هوك ما جوش، منين المغدودة تجارة نهار الغارة دخل وسط الميدان، برني معقل فرق حبارة يا سامع لو كان.